السلام عليكم، معكم طاهر الزير. أهلا وسهلا فيكم بحلقة جديدة. هلا نحن إن شاء الله راح نبدأ بأذر رود يوزرز. إن شاء الله راح نقسمها هذا على 3 حلقات إن شاء الله. إذا ما اشتركت معنا بالقناة اشترك معنا مشان يوصلك كل جديد. بسم الله. What should you do if the vehicle ahead is being driven by a learner? تمام. أنا عم لك إيش لازم نسوي إذا السيارة اللي أمامك عم يسوق من شخص عم يتعلم هلا جديد محطوط عليه يعني عم بتعلم. إيش لازم نسوي؟ Keep calm and be patient. keep calm، خليك هادئ وبي patient، كون صبور. Which sign means that there may be people walking along the road? تمام. أقول لك أي إشارة من هذه الإشارات الموجودة هنا الأربعة بيكون إنه بجوز إنه في ناس عم يمشوا على حافة الشارع، أو هذا الأب والابن. أنت بتذكروا الأب والابن. D. دي. Where would you see this sign? وين بنشوف هاي اللوحة؟ طبعا أكيد على ظهر باص أو مركبة اللي تابعة للمدرسة. On the rear of a school bus or coach. school bus. What does this sign mean? إيش معناتها هذا الحكي؟ A route for pedestrians and cyclists. يعني هاي الإشارة معناتها إنه الشارع بس فقط للسائقين دراجات الهوائي وللمشاة فقط لا غير. You're waiting to come out of a side road. Why should you look carefully for motorcycles? تمام. إنه أنت بيقول لك أنت واقف في تعرف هنا إذا في صور ولا لا؟ أشرح لك أكثر. ما في. You're waiting to come out of a side road. Why should you look carefully for motorcycles? تخيل إنه أنت بالسايد رود بطريق شارع جانبي. مثلا أنت بشارع جانبي، خلينا ننزل الكاميرا شوي هيك. أنت بشارع جانبي هنا، وهذا الشارع العام هنا هيك دغري هيك شارع، وأنت هلا طالع هيك بدك تطلع. أبلغ أنت واقف هنا، ليش أنت لازم يكون متنبه أو متيقظ من الميتورات؟ ليش؟ Motorcycles are small and hard to see. أبلغ الميتورات هن حجمهم صغير وهارد تو سي، يعني صعب حتى نشوفهم. تمام. What should you do when you're approaching this zebra crossing? أقول لك إيش لازم تسوي بعد تساوي أنت بعد توصل على هذا الزبرة كروسينج. هذا الزبرة كروسينج اللي بيساوي فلاش أمبر فلاشينج. Prepare to slow down and stop. لازم تجهز حالك إنه توقف وتهدي للناس اللي هنا ماشيين. You're following two cyclists as they approach a roundabout in the left-hand lane. In which direction should you expect them to go? طبعا إنه أنت ماشي ورا شخصين عم يسووا مسلتين. منين تتوقع إنه هني راح يوصلوا على الراوند اباوت على الدوار؟ انت منين بتتوقع انه يروحوا من على اليمين ولا على اليسار ولا من وين؟ طبعا مكتوب هنا من اني دايركشن، وبالفعل هذا Any direction. ما بتعرف منين رايحين. You see a horse rider as you approach a roundabout. What should you do if they're signaling right but keeping well to the left? تمام. عم لك انت شايف هذا اللي عم يسوق الحصان، هو هذا الحصان وصل للراوند اباوت، هاي الراوند اباوت الدوار، وهو عم يحط ايده على اليمين لانه بده يلف على اليمين، هو واقف اشو على اليسار. ايش لازم تساوي بهالحالة؟ Stay well back. stay well back. خليك يعني خليك خلفه، ما تقرب عليه. You're on a country road. What should you expect to see coming towards you on your side of the road? تمام. انت عم بقول لك في الضيعة. تمام. ايش بتتوقع انه يجيك بوجهك انت وماشي بشارع يعني كانتري رود، هو برا يعني هيك ما في شارع كبار، ما في هيك شارع صغير وبيوت صغيرة، ما في رصيف حتى. ايش تتوقع يجيك؟ Pedestrians. مشاة. What should you do when you're following a car driven by an elderly driver? ايش لازم تسوي اذا انت عم تسوق سيارة والسيارة اللي امامك اللي عم يقودها هو رجل ختيار ورايح يموت؟ ايش بتسوي له؟
Be aware that the driver's reactions may not be as fast as yours. خليك يقظ وخليك منتبه انه السيارة اللي امامك صاحب السيارة اللي امامك اللي عم يسوقها ردة فعله مش راح تكون سريعة مثل ردة فعلك انت كشاب. You're following a cyclist. What should you do if you wish to turn left a short distance ahead? تمام، انت عم بقول لك انه انت ماشي ورا هذا السايكلست، ورا هذا الشخص اللي عم يسوي سليد، وانت بدك تلف على يسار من هاي اللفة. تمام، ايش لازم تساوي؟ Hold back until the cyclist has passed the junction. سمعت؟ خليك ورا، هولد باك، خليك ورا، وبس السايكلست هذا اللي عم يسوي سليد قطع المفرق انت بتدخل. A horse rider is in the left-hand lane approaching a roundabout. What should you expect the rider to do? تمام، عم بقول لك هذا الشوفير حصان، يعني راكب حصان، هو بجهة اليسار. تمام، ووصل للراند اباوت، وصل للدوار. ايش بتتوقع من هذا الراكب الحصان انه يساوي؟ Go in any direction. go in any direction. ما بتعرف انه بدي يروح على اليمين وعلى اليسار. اتوقع من go in any direction في اي شارع يروح. You're at the front of a queue of traffic waiting to turn right into a side road. Why should you check your right-hand mirror just before turning? تمام، هنا عم بقول لك انه انت واقف بالصف وقدامك في ناس. تمام، بس واقف بالصف وبدك تلف على اليمين. واقف بصف على إشارة المرور وبدك تلف على اليمين. قال لك ليش لازم تنتبه من الناس اللي جايين؟ ليش لازم تنتبه او ليش لازم تطلع على المراي يلي على اليمين؟ ليش؟ To check for overtaking vehicles. مشان تنتبه انه تطلع على الناس يلي عم يسوي لك overtaking، عم يسوي تجاوز من على اليمين. You're driving past a line of parked cars. What should you do if you notice a ball bouncing out into the road ahead? تمام، انا عم بقول لك انت عم تسوق بهذا الشارع، وايش لازم تساوي؟ وعلى يسارك انه في ناس مسوين باركينج، كار باركينج. ايش لازم تساوي بعد تشوف هذا الطابي نطت من قدامك؟ Slow down and be prepared to stop for children. اقول لك هدي من روعك وبطئ، لان تجهز نفسك لتوقف للاطفال اللي بدي يطلعوا وراها يلحقوا هذا الطابي ليجيبوها. You're driving past a bus that's waiting at a bus stop on the other side of the road. Why should you be careful? You're driving past a bus that's waiting at a bus stop on the other side of the road. Why should you be careful? هو عم يقول لك انه انت عم تسوق سياره وباص من هذا الطرف وقف وعم ينزل ركاب، انت وعم تسوق، ليش لازم يكون منتبه من الباص؟ ليش؟ لان انت الباص اذا مشي الناس رح تكون تطلع من خلف الباص وتقطع هيك بنفس الشارع اللي قدامك. Pedestrians may come from behind the bus. الركاب او المشاة بجوز يجوا من خلف الباص وانت ما منتبه لهم يطلعوا. Why should you allow extra room for motorcyclists when they're riding through roadworks? تمام، هنا عم لك ليش لازم تخلي مسافة كبيرة إذا كنت عم تسوق سيارتك خلف ميتور، والمنطقة اللي عم تسوق فيها في منطقة يعني فيها عمل صيانة للشوارع. They may swerve to avoid potholes. الجواب يعني ليش بدي اخلي مسافة كبيرة؟ الجواب لأنه بجوز هذا اللي عم يسوق الميتور اللي أمامك بجوز يساوي سويرف، يعني يميل من بيميل بسبب يتفادى مثلا حفرة في الأرض أو حجرة في الأرض مشان ما يقلب، هيك بجوز يميل. لهيك عم بيقول لك خلي اكسترا روم. Which vehicles are most at risk from spilt diesel fuel? مرة ثانية عم بقول لك أي مركب من هالمراكب راح تكون بخطر إذا المازوت كان في الأرض. أكيد Motorcycles. الموتورات يعني.
At toucan crossings, pedestrians share the crossing with which other road users? طبعا تمام. عم بيقول لك هنا عند المعبر الطوكان بدستريان المشاة بيساوي شيرنج، بيساوي يعني مشاركة مع في هذا الكروس، في هذا المعبر. من مين هدول يلي other road users المستخدمين الطرق الآخرين بيستخدموا معبر الطوكان مع المشاة؟ هو السايكلست Cyclists. اللي عم يسوق الدراجات الهوائية، المسليتات يعني. You're waiting to turn left at a junction. In your mirror, you can see a cyclist moving up between the curb and the near side of your vehicle. How should you deal with the cyclist? You're waiting to turn left at a junction. In your mirror, you can see a cyclist moving up between the curb and the near side of your vehicle. How should you deal with the cyclist? تمام. هذا السؤال مهم. عم بيقول لك انت واقف وبدك تلف على اليسار، تمام؟ وانت بدك تلف على اليسار، عم بتشيك، عم بتطلع على المراية تبع اليسار، ولا لقيت واحد عم يسوق المسليت وجايب بين الحفة وبين سيارتك، ايش لازم يسوي؟ لازم الجواب Allow them to move in front of you. بتوقف وبتخليهم يعدي يمشي ويروح قدامك، لأن انت اذا لفيت هيك وهو اجى هيك راح فيها. You're entering a roundabout. What should you do if a cyclist in front of you is signaling to turn right? تمام. انت راح تدخل على راند اباوت، راح تدخل على دوار، تمام؟ وايش لازم يساوي اذا في واحد عم يسوق مسليت قدامك وعم بيحط ايده هيك بده يلف على اليمين؟ ايش لازم يساوي؟ الجواب Allow plenty of room. allow plenty of room، يعني خلي مساحة كتير كبيرة. Which of these is the main cause of collisions involving motorcyclists? عاملة اي واحدة من هدول، تمام، الاربعة الموجودين. هو السبب الرئيسي يلي بيخلي يصير اصطدام بتورط الموتورسايكلينج الموتور. Other drivers. other driver، سواقين الآخرين. You're driving towards a zebra crossing. What should you do if you see that a person in a wheelchair is waiting to cross? عم لك انت واقف على زبرا كروسنج شفنا من شويه، اللي هذا بيساوي تو فلاشين امبر، تو امبر فلاشينج. واحد اللهم عافينا ومعاق قاعد على كرسي، على كرسي سحب، تمام، وعم ينتصر ليعبر. ايش لازم يساوي يعني؟ الجواب هو Be prepared to stop. be prepared to stop، يعني كون جاهز للتوقف. How will a school crossing patrol signal you to stop? طبعا انت عند الصبح الساعة 8 الساعة 9 هيك بتلاقي شخص او واحد او وحدة بتلاقيهم على كل معبر بيوقفوا مشان الطلاب يعدي. عم بقول لك هذا الشخص كيف بيسوي لك سيجنال مشان تستوب، مشان يسوي لك ستوب. طبعا بيحط لك اللائحة بيقول لك ستوب، بيقول لك عدي. By displaying a stop sign. شفت؟ by displaying a stop sign، بيحط لك لوحة هيك بيقول لك ستوب، هلا فرجيك شرطه. هذا هو. ترى شفته؟ displaying a stop sign حتى بعد السكول. There's a slow-moving motorcyclist ahead of you. What should you do if you're unsure what the rider is going to do? طبعا سؤال غبي. بيقول لك إذا أنت عم تسوق ورا موتوسيكل، ورا موتور، وهو عم بيسوق ببطء جدا، ايش لازم تساوي اذا ما بتعرف انه الشوفير ايش بده يساوي، سواق الموتور ايش راح يساوي؟ ايش لازم انت تساوي؟ Stay behind. stay behind، خليك وراه. يعني ما بتعرف ايش بده يساوي، بده يلف يمين ولا يسار، خلاص خليك وراه ليقطع الرن اباوت خلاص. You're driving past parked cars. تمام. What should you do if you notice a bicycle wheel sticking out between them? تمام، سؤال حلو. اذا انت ماشي وعلى يسارك في سيارات صيفين، تمام، بين هالسيارة الصيفي والسيارة اللي بعد الصيفي في بس شايف هيك دولاب عم بيطلع، دولاب مسكليت عم بيطلع، يعني واحد قاعد على مسكليت بده يطلع تقريبا، بس انت شايف بس الدولاب، ايش لازم تساوي؟
Slow down and be prepared to stop for a cyclist. سلو داون يعني هدي سرعتك وجهز نفسك لتوقف مشان السايكلست، مشان هذا اللي عم بيسوق المسليت عشان يقطع. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا ما اشترك معنا بالقناة اشترك معنا مشان يوصلك الجديد، وإن شاء الله راح نكفي هدول بحلقة جديدة.